سالو عسلامة مرحبا بكم جيناكم اليوم بحاجة جديدة روبريك جديد اسمه الكوفيد 19 سويت اللي قاعد صاير على شيل لوكال وحتى في الانترناسيونال مي احنا اوني فريمون توجور تري بوزيتيف ديكو الكوفيد بتاعنا سي لي للفيروس مي اون فيت الكوفيد بالنسبة لنا احنا هو روبريك جديد اللي هو كوفيد 19 لابريفياسيون تاع دي كونساي فيديو يجوكم كل نهار à 19h. Bon, on n'est pas sûr que ça va être tous les jours, mais ce qu'on est sûr, c'est qu'on va faire 19 épisodes. On va voir le flux تاع les infos واحنا حتى الخدمه بتاعنا باش نجموا نحضروا خاطر فيها تحضير كبير. on partage que des infos اللي هما officiels. on essaie de les simplifier باش نوصلوا المعلومات للكوميونيتي بتاعنا. باهي الروبريك هذايا كيما قلت لكم سافا تاتر ا 19h تابعونا تلقاوه على الشين يوتيوب تاعنا وتلقاوه على الريزو سوسيو في لي دو باج اللي يخدموا على المارشي كنديان جي ميغريشن ce sont eux qui traitent tout ce qui est paperasse de migration et puis les chirurgies académiques اللي هما لاهين les offres d'emploi les résidences temporaires tout ça. الكستيون الاولى اللي جاتنا قالوا لنا اسكو في الوضع الراهن باش يقعدوا فما دي زيكستراكسيون من الباسان واسكو اللي ال سي سي باش يقعدوا يبعثوا في دي زانفيتيشن تو بلاي. الرد ما وخرش برشا. En fait, le 18 ou le 23 في ظرف 5 ايام صاروا دو زيكستراكسيون. En total ما بيناتهم il avait 3900 invitation to apply والسكور اللي هزوه اقل سكور هزوه هو 467. ديكو طاح على لي زيكستراكسيون اللي فاتوا. خبر باهي. الخبر الباهي بارابور سا اوسي اللي هما قبل كي تجيك الانفيتيشن تو بلاي يعطيوك 2 موا باش تعمل السبمشن تاعك لي فيرسمون دو دوكيومون. تويك زادوا ولاو 90 جور. حاجه باهيه جو سي سي با فيزابل مي اللي محضر الدوسي تاعو مليح ولا فون سي جو ديري كو سي فيزابل ان فيت. باهي الوغ بالنسبه للي جاتو ليتر معناها عامل تيليفيرسمون جاتو انفيتيشن تو بلاي وقاعد يكومونيكي مع الار سي سي وجاتو ليتر بور ان كومبليمون دو دوسي. كيف قبل كانوا يعطيوك ان موا تويك ولاو 3 موا. لا ميم شوز كيف اللي جاتو الانفيتيشن تو بلاي وعطاوها انستركسيون باش يمشي يعمل بيومتري. كان عنده قبل ان موا تويك ولا عنده 90 جور في اللي فما بليزير سونتر دو ريسبسيون دو فيزا اللي هما مسكرين ومعناها قراو حساب البروباغاسيون تاع الفيروس كيفاش تنجم تاثر على الاشيفمنت تاع التاسك هذايا. الحاجه الاخرى فما دي ريستريكسيون دو فواياج للكندا. نحكي لكم عليهم ان شاء الله في الفيديو تاع غدوه اللي هما دخلوا اون فيغور من لو 18 مارس حتىش لل 30 جوان 2020. نعطيكم غدوه لي ديتاي كا بار كا كومون سي باس لي شوز. اوكي جوست بور انفو لي ريستريكسيون هذه الكونسيرن العباد مي با التريد و تو سكي لي مارشانديز اللي هما فيتال للكندا باش يقعدوا بنسق طبيعي. Voilà, grosso modo, c'est ça. Actuellement, مازالوا uniquement 4 aéroports اللي يخدموا. بالطبيعة تورونتو بيرس انترناشونال ايربورت قاعد يخدم. مونريال بيير ترودو كيف puis في البرتا كالجاري انترناشونال ايربورت et enfin international airport في فانكوفر بريتش كولومبيا. هذوما هما جيست لي 4 ايروبور انترناسيونال اللي قاعدين يخدموا بنسق بطبيعه طايح برشا. اون فا دير جوست فما بلوزيور ريستريكسيون كيما قلنا باش نحكيو عليهم دوما في مزيور. مي بور انفو لي ريستريكسيون هذوما ما يشملوش لي فول اللي جاي من لي زيتازوني المكسيك ومن الكرايب. ce sont pas les mêmes règles qui s'appliquent tout en sachant اللي جو ديري معناها في الاونبوردينغ فما دي ميزور اللي هما دون لو سونس يقيسوا لك السخانه يشوفوك عندك كحه ولا ضيق نفس معناها لي سيمبتوم تاع الكوفيد 19 دون لو سونس لو كان لقاو عندك دي سيمبتوم تاع الكوفيد 19 فور بروبابل ما يطلعوكش الطياره داكوغ من غير ما توصل كندا ويرجعوك.
الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه بون جو ديري هما سون فليكسيبل. قال لك لو كان عندك لي سيمبتوم هذوما و يو هاف بروف، معناها عندك ورقه دا ميديسان اللي هما كي بروف اللي لي سيمبتوم هذوما سون با دو او كوفيد 19، في الكا هذه تفضل مرحبا بك، معناها سون تري كوريكت بارابور سا. فوالا سيت ان ابستراكت كما قلت لكم. لكن عندكم دي كيستيون تنجموا تخليونا دي كومونتير تحت الفيديو، خاطر اترافير لي كيستيون تاعكم احنا اون ساسبير شنو هما نوعيه الكونتوني اللي انتم تحبوا لي زانفو اللي تحبوا نوصلوها لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم، واتري بيانتو.